السلام عليكم. اليوم غنشوفو الدرس ديال جينيتيك اي 5، وغنشوفو كذلك نوسيون فوندامونتال ديال الجينيتيك. الفيديو السابق كنا شفنا بعض واحد ليكزومبل، دو ليكزومبل ديال ارب جينيالوجيك. شوفوهم اذا غنعدو في الديسكريبشن ولا نعدو فوق الفيديو اللين ديال هاد الفيديو السابق. المهم هنايا غنشوفو نوسيون فوندامونتال، وغنشوفو بعض التعاريف ديال جينيتيك اي 5. قلنا ان لي جين شنو هو؟ لي جين هو واحد لينيتي دانفورماسيون جينيتيك، يعني هو واحد لينيتي، وحده دي فيها لانفورماسيون، فيها معلومات وراثيه. هاد المعلومات الوراثيه كيوقع على ترانسكريبسيون وكيوقع على تراديكسيون، كتعطينا واحد الفينوتيب، كتعطينا واحد البروتين هو الفينوتيب. صافي، هو جين هو واحد انيتي دانفورماسيون جينيتيك ساهله. لوكيس، شنو هو لوكيس؟ لوكيس قلنا ان الجين هو واحد بلاتي، لي جين هو واحد فراغمون صغيور ملاضي من الكروموزوم. الكروموزوم فيه بزاف ديال لي جين، نسيت شحال الرقم، ولكن المهم بزاف ديال لي جين، بليزيور جين. المهم لوكيس، شنو هو لوكيس؟ لوكيس هو المكان ديال لي جين سيغ لو كروموزوم. صافي، المكان ديال لي جين سيغ لو كروموزوم. شنو لاليل؟ لاليل هو ديفيرونت فورم كي بوندون دو ميم جين. شنو زعما قالك ان هاد لاليل هذا هو كيكون ديفيرونت، اذا جبنا واحد لي جين مسؤول على الكولور ديال العينين، مثلا الطفل عنده الكولور ديال العينين نوار، مين ورثة اما من الاب ولا من الام. مثلا الام عندها لي الكولور ديال هاد لي جين مسؤول على لون العينين عندها نوار، والاب عنده الكولور ديالو بلو. شنو الابن ولا لونفون ورثنا مع عند يماه نوار. دونك شنو كتلاحظوا ان هاد الكولور ديال العينين يقدر يكون عندنا بليزيور كولور، لي جين اللي مسؤوله على الكولور ديال العينين فيها بليزيور كولور، ياك. دونك هاد لونفون ورثنا واحد لاليل مع عند يماه، واحد لاليل مع عند باه، ولكن شكون لي دومينو هو لاليل عند يماه. دابا نعطيكم غير ليكزومبل. دونك لاليل هو ديفيرونت فورم ديال لي جين. صافي، ديفيرونت فورم ديال لي جين. هو اذا لاحظتوا هنايا هو ميتاسيون، ولكن ميتاسيون ماشي باثولوجي، اللي كتعطي لنا واحد الكونسيكونس دو سور لو فينوتيب. لا، ما كتعدناش لي مالادي، ولكن كتعدي هو بوليمورفيزم ولا ميتاسيون سيلونسيوز، ميتاسيون ساكته مثلا، ما عندهاش واحد الكونسيكونس. كاين ميتاسيون اخرين غنشوفوهم، لي ميتاسيون ديال اللي كتعدلنا لي مالادي، تشوفوهم فيديوز اللي ما تجي. صافي، ميتاسيون واحد الجين اونطران دو مالادي، ميتاسيون اللي كتعطينا واحد لي مالادي، كتادي لنا واحد كنسميو ديك اليل اللي مسؤول على المالادي اليل موربيد، نعقلو على موربيد. دابا غنشوفو مصطلح اخر هو هيتيروزيغوت. هيتيروزيغوت هو مختلف الاقتران، هاد هيتيروزيغوت مثلا الاب عنده غرونتا بوتيتا، ا كبيره ا صغيره. اما هوموزيغوت هو اما كتكون ا كبيره ولا ا صغيره، غرونتا بوتيتا. شنو لا مالادي جينيتيك؟ لا مالادي جينيتيك هو سون دو مالادي لي واحد ou plusieurs anomalies sur une ou plusieurs chromosomes qui sont transmis à la descendance et qui entraînent le défaut de fonctionnement de cellules. شنو زعما؟ قالك هو واحد المالادي كيكون كيعطينا بزاف ديال
المالادي يعني بزاف ديال الانومالي ولا واحد المالادي كيكون في يعني مثلا ديك لي مالادي شكون اللي مسؤول فيه؟ مسؤول واحد الكروموزوم ولا بزاف ديال الكروموزومات مسؤولين على هاد المالادي، وهاد الشيء هذا كيوقع له ترانسميت على ديسوندونس، يعني كيوقع له مثلا الاب مريض وغيجيب واحد الطفل يقدر ديك المالادي يوقع له ترانسميت، يعني ترانسميسيون ديك الطفل، يعني ديك الطفل غيتصاب بديك المالادي مثلا. يعني هادشي اللي بغاو يقصدو هنايا، يعني حيت هو مالادي إيريديتي يعني وراثي، يعني عنده واحد الاحتمالية كبيرة يتصاب ديك الطفل بالمرض. هادشي هذا كامل غنشوفوه ان شاء الله من بعد، وغنشوفوه نبقاو نشوفو الغيسك مثلا في مالادي اوتوزوميك ريسيسيف غنبقاو نحسبو لي غيسك. نكملو. هذا هو لوكيس، هذا لوكيس ديك اللي زرق وحمر. ليجين هما ليجين، ديك لي سيت ديال ليجين كنسميوه لوكيس. عندك هنايا لا مالادي مونوجينيك، يعني مالادي شنو مالادي مونوجينيك؟ هو مالادي كيكون يعني كتكون مسؤولة عليه هي واحد الجين ماشي بليزيور جين، واحد الانومالي ولا مالادي مسؤول عليه ان سول جين. عطينا ليكزومبل هو اللي خصكم تبقاو عقلوا عليه مزيان كيطيح في الامتحان، ميكوفيزيدوس. غنشرحو شنو هو ميكوفيزيدوس، يعني كاين الناس اللي كيحتاجوا الشرح ديال ميكوفيزيدوس. و تروبل هيموغلوبين وكذلك هيموفيليان، وكاين بزاف، وكاين دريبانوسيتوز. غنشوفو دابا شفنا هاد الثلاثه ومن بعد غنشوفو اخرين. عقلوا على ميكوفيزيدوس مزيان و هيموفيليان عقلوا عليهم حيت كيتحطوا في الامتحان. ميكوفيزيدوس هو مالادي اوتوزوميك ريسيسيف، عقل عليها. وغنشوفو علاش من كروموزوم محمول وش من نيكليوتيد اللي وقعنا فيه شونجمون باش عطانا واحد ميتاسيون. نكملو لا ديفينيسيون. قالك هي مالادي جينيتيك، عندو مالادي جينيتيك مالادي مونوجينيك هو ان سول جين، مالادي اللي مسؤول عليه واحد الجين. قالك هو سون دو ديفو دو فونكسيونمون، يعني ديفو دو واحد فونكسيونمون دان جين، يعني واحد الجين وقع على واحد الديفو، هو héréditaire sont héréditaires soit sur la paire de chromosomes successifs، إما كيكون محمول على واحد البير كروموزوم هو سكسيل، يعني كنقولو لهم غونوزومال، يعني إما إيكغيك ولا إكس، وإما سوا لوكاليزي سيغ لو كروموزوم أوتوزوم، يعني أوتوزومال يعني كروموزوم عادي. صافي، يعني عرفتو شنو هو مالادي مونوجينيك. دابا عندك هنا مالادي سكسيل، واحد عطينا ليكزومبل. مالادي سكسيل بحال مثلا ميوباتي دو ديشان. عطيتكم ليكزومبل، عقلوا على هاد الميوباتي دو ديشان، ساعة نرجعو لها في الفيديو سنيماتي. ميوباتي دو ديشان هو محمول على اكس، صافي، ولا هيموفيلين ا اي بي تا هو محمول على اكس. ساعة نشوفو واش هو ريسيسيف ولا دومينون، تنوصلو ان شاء الله. ودريبانو هو ودالتونيزم، هو هداك دالتونيزم تا هو عقلو عليه. ميوباتي دو ديشان، هيموفيلين ا اي بي، دالتونيزم. دابا غنشوفو مالادي اوتوزوميك ليكزومبل ديالها، مثلا مالادي دريبانوسيتوز وشنو قلنا قبيلاتي ميكوفيزيدوز، دريبانوسيتوز وميكوفيزيدوس، عقلوا عليهم مزيان. غنشوفو المالادي كروموزوميك. شنو زعما كيقصدو مالادي كروموزوميك؟ يعني مالادي كروموزوميك يعني شي حاجه في كروموزوم. الديفينيسيون ديالو لا مالادي كروموزوميك سون دي ا
لا بريزونس كروموزوم سيبليمونتير، يعني وجود واحد الكروموزوم زايد سير ان بير دو كروموزوم. شنو كنقولو تريزومي. شنو تريزومي؟ هو كيكون عندنا مثلا واحد الكروموزوم ديال الاب ورثو من الاب، واحد الكروموزوم ورثو من الام، ولكن في هاد الحاله هادية كيوقع له عندنا 3 ديال الكروموزوم، اما كيوقع له كيورث 2 من الام ولا 2 من الاب، كيورث مثلا 2 من الام واحد من الاب، هي 3، يعني تريزومي هي 3. ولا كيوقع له لابسونس دي ان كروموزوم سير ان دو بير دو. يعني شنو كنسميو في هاد الحاله؟ ان ملي وقع واحد، يعني ورثنا غير واحد الكروموزوم اما من الاب ولا من الام، وقع هنايا شنو كنسميوه مونوزوميك. يعني هو ان سول كروموزوم، ياك؟ هو واحد الديفو دون لا ديستريبسيون دو كروموزوم، هو واحد في الديفيزيون سيلولار، انقسامات يعني الخلويه، يعني الميوز. في الميوز كيوقع لنا واحد الخلل، اما كيوقع لنا في الديفيزيون، يعني ديفيزيون الاولاني ولا الديفيزيون الثاني كيوقع تما الخلل. من بعد غنشوفو هاد ليكزومبل مزيان في هاد المالادي كروموزوميك، غنشوفوهم كيفاش غنرسمو الكروموزوم، غنشوفو الديفيزيون الاولاني، نشوفو ليكزومبل ديال الديفيزيون الثاني وفين كيوقع لنا الخلل. ليكزومبل عندك داون هو مانغوليان، عندك تورنر، عندك كلينفينتر، عندك تريزومي اكس. هادو هما واحد 4 خصكم تعرفوهم مزيان ماشي غير شويه. المهم هادشي هذا كنمشيو بالترتيب باش تعقلوا عليه مزيان. دونك نكملو. عندنا مالادي بوليجينيك ولا ميلتي جينيك. بوليجينيك يعني بزاف ديال لي جين، ولا ميلتي جينيك كنقولولو هو هاد لي مالادي لي مسؤول عليه بزاف ديال لي جين مسؤولين عليه. كيرتبط بالفاكتور يعني انفيرونمون، يعني فاكتور اكزوجين. اما واحد كيوقع كاين عندنا البوليسيون يعني التلوث، واما نيتريسيون في التغذيه، واما بزاف د الحاجات، بزاف ديال لي فاكتور. ولكن اون جينيرال هو كيرتبطنا بالفاكتور انفيرونمون يعني المحيط اكزوجين. دون لو يعني قالك هنايا دون لو كا دو جين كونتيغي سور ان سول كروموزوم. يعني شنو قالك؟ هاد مالادي بوليجينيك ولا ميلتيجينيك فيه جوج الحالات، اما غيكون عندنا هاد المالادي هاد الشخص اللي مريض وقع لنا الخلل في واحد ان سول كروموزوم، يعني ان سول كروموزوم، واما غيوقع لنا خلل بزاف ديال الكروموزومات، يعني سوا ديسبيرسي سير كروموزوم ديفيرون، يعني بزاف ديال لي جين انفيكتي، يعني بزاف ديال لي جين وقع لهم الخلل ولكن هما في الكروموزوم ديفيرون. ولا ان سول كروموزوم وقع له ان سول كروموزوم فيه بزاف ديال لي جين، ديك لي جين وقع له واحد الديفو ولا ميطاسيون، وقع له ميطاسيون وعطاونا هاد لي مالادي. لأن خلاصة القول مالادي بوليجينيك، بزاف ديال لي جين وقع لهم ميطاسيون، يعني فهمها من راسك. نعاودو إذا ما فهمتوش نعاودو. دون لو كا دو جين كونتيغي سير ان سول كروموزوم، يعني الحالة الأولانية ان سول كروموزوم ولكن بزاف ديال لي جين وقع لهم ميطاسيون. الحالة الثانية بزاف ديال لي جين وقع لهم ميطاسيون ولكن كروموزوم ديفيرون. صافي هذه خلاصة القول. ليكزومبل، إذا جينا ليكزومبل كنجبرو مالادي كارديو فاسكيلير، يعني مرض القلب، الديابيت، السكري، كانسر،
تاع الكانسير، مالادي مونطال يعني مالادي ديال الراس، مالادي الزهايمر. هادوما كاملين مرتبطين بالفاكتور انفيرونمون زائد مالادي، يعني تا شنو اسمه تا ايريديتي. صافي معقلوا عليهم بوليجينيك ولا ملتي جينيك. بزاف ديال لي جين مرتبطين، بزاف هاد لي مرضي مرتبطين بفاكتور انفيرونمون اكزوجين، نيتريسيون بوليسيون بزاف. المهم شرحت بزاف هادشي هذا ياك. المهم كملوا، المهم باش تفهموا صافي ماشي يعني ديو فكرة. عندنا هنايا مالادي جينيتيك. دابا الحالة الرابعة نشوفو مالادي جينيتيك سيليل سوماتيك، يعني سيليل عادي مثلا كيوقع لهم واحد الخلل، واحد الميطاسيون اللي كتعطينا. مثلا عطيت ليكزومبل الكانسير هو مثلا لي سيليل ديالنا كيوقع لهم واحد المجموعة ديال لي سيليل ما كتبقاش كونترولي، يعني الجسم ما كيبقاش يكونتروليها، يعني كتكون هي منعزلة. ملي كيوقع لها انعزال ديالها كتبقى تكاثر على اللي قال لها عقلها، يعني كتكاثر على حساب هي كتبقى تكاثر هذيك لاسيلي وكتعطينا لي كانسير في الاخر. دونك مالادي جينيتيك دو سيلي سوماتيك. عطيت ليكزومبل كانسير. قال لك ليكزومبل الخامس هو باثولوجي ولا انومالي دو ادين ميتوكوندريال. كنعرفوا ان الميتوكوندري كتكون عند الام، يعني الام هي اللي كتعطيها من الابناء، يعني لوفيل هي اللي فيها الميتوكوندري. اما سبيرماتوزوي يعني السبيرماتو ما كيكونش فيه ميتوكوندري، يعني حيوان منوي ما فيهش ميتوكوندري. دونك شكون اللي كيحملنا المرضي غير لوفير، يعني الام هي اللي كتعطينا لي مالادي، اللي كتنقلنا المالادي للديسوندونس. وغنشوفوا بعض لي مالادي وغنشوفوا كيفاش كتنقلنا هاد لي مالادي، وغنشوفوا المهم هاد تري امبورطون هادشي هذا. المهم الفيديو اللي ماجي غنشوفوا hérédité autosomique dominant. Ça fait hérédité autosomique dominant. Définition بسرعة. Une maladie transmise selon le mode autosomique dominant si le gène en cause est porté par un autosome et si la présence d'un seul allèle muté se fait pour que la maladie se manifeste. يعني شنو يبغى يقول لك؟ يعني هاد المالادي هو كيوقع له ترانسميت على حساب المود اوتوزوميك دومين. قال لك واحد الجين هو مسؤول على هاد المالادي، واخا يكون واحد الاليل مثلا واحد الاليل هو اللي ميتي والاليل الاخر مزيان، واخا هيداك عيكون عندنا كافي باش يظهر لنا هاد المرض. فهمتي؟ هذا هو المقصود، يعني يكون عندنا واحد الاليل ميتي عيظهر لنا مرض، لان هاد المرض هو دومينو ماشي ريسيسيف. دونك اليل واخا يكون ان سول اليل عيظهر لنا هاد المرض. مرضي هيتيروزيغوت غونتا بوتيتا. شو غونتا بوتيتا عيكون عندنا مرضي، هوموزيغوت عيكون عندنا مرضي اذا كان عندنا غونتا لان دومينو. صافي المهم هذا هو الديفينيسيون، عقلوا عليه، يعني ديفينيسيون ساهل. صافي والله يعاونكم وبون كوراج. تلاقاو فيديو اللي مازال ان شاء الله، بارطاجيو هذا الفيديو هذا كنشرح بالدارجه مغربيه باش يفهم كلشي، لان انا كنت عانيت الفرنسي، ما كنفهمش الفرنسي. قلت بما ان انا فهمت الدروس وكذا غنبغي نوصل للناس اللي باقين عندهم مشكل مع الفرنسي. اصلا واخا يكون عندك الفرنسي مزيان المصطلحات صعابين، الناس
كيما كتعرف المصطلحات فاهمهم شنو المعنى ديالهم عاد تقدر تستوعب الدرس واخا تكون فاهم فرونسي. دونك المهم نتوما بارطاجيو هاد الفيديو هذا اذا عجبكم، واللي باقي ما اشتركش ولا يعمل اشتراك فهمتي عادي، يعني مثلا يعني دعاونوا هاد القناة تطلع باش ملي كنشوف انا يعني اشتراكات كيتزادو ابوني كيتزادو كنزيد نتشجع نعدل الفيديوز فهمتي. واخا انا عندي الشغل ديالي عندي ماشي ما عنديش غير يوتيوب، يعني عندي حتى المسائل ديالي، كان عندي الخدمة ديالي القراية ديالي. يعني نتوما بارطاجيو الفيديو باش انا ملي نشوف انا اشتراكات كاينين نبقى نزيد نعدل الفيديوز ونبقى نشرح ان شاء الله فهمتي. اي معلومة نعطيها لكم ماشي غير في المجال ديال البيولوجي، مجالات اخرين نتعلم. المهم اذا كان يعني بزاف ديال الحاجات عندي ان شاء الله اذا شفت يعني اشتراكات ابوني مزيان يعني كومونتير يعني كتفاعلوا انا نزيد بزاف ديال الحاجات ان شاء الله. المهم الله يعاونكم الله يعاون وبون كوراج ان شاء الله تفاليديو الموديلات. وكذلك هذا الموديل هذا كيتقرا حتى في لي ميدسان، يعني اذا شفتو شي جروب ديال ميدسان بارطاجيو تماك حتى الناس كيحتاجو تماك الشرح. بون كوراج والله يعاونكم وتهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو اللي ماجي ان شاء الله.